على فكرة في واحد نصراني يتصل بي الآن، ما رأيكم نرد عليه؟ هذا هو، اسمه ميلاد جوان. الو. أيوة يا ميلاد، أهلا الو. وسهلا. أهلا. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بك يا شيخ. أهلا يا ميلاد، كيف الحال؟ أنا موجود على البث حاليا، فلو تحب تحاور نحن موجودين على البث حاليا. دلوقتي. أيوة دلوقت. تقول دلوقت ولا دلوقتي؟ انا حكيت لك دلوقتي بتكلم على موضوع شوف يعني. يا ميلاد، أنت اسمعني أنا حتى موضوع. أبين لك طبيعة إجابتي على الأسئلة. أنا لما يأتيني نصراني اتفضل اتفضل. يريد أن يسأل، تسألني مثلا الآية القرآنية كذا وكذا، الحديث الفلاني كذا وكذا. لا تسألني عن جماعات ولا أحزاب سياسية إسلامية وغيرها، لا أجيب على هذه الأسئلة. أنا أجيب على القرآن والسنة. فهمت كلامي جيدا حتى أعطيك طبيعة ردي على الأسئلة. عندك سؤال في القرآن وفي الأحاديث، أهلا وسهلا. في المقابل أنا سأوجه لك سؤال أيضا. عندك هكذا تفضل. تسألني عن جماعات سياسية وغيرها، لن أجيبك حتى أكون يعني صريح معك. واضح كلامي يا صح ميلاد؟ ماشي. صح؟ لأن الأمر واضح يا المفيد هو، شيخ يعني بس أنا مثلا يعني. هل يصح أسألك عن البروتستانت مثلا؟ أنا أستطيع أن أسألك عن البروتستانت، عن الكاثوليك، هذا لا غير مفيد. أنا أسألك في داخل الكتاب المقدس. تمام، أسألك داخل الكتاب المقدس، أسألك ماذا يقول الكتاب المقدس في النص الفلاني وهكذا، وأنت تجاوبني. هذا الأفضل وهذا الصحيح، أليس كذلك؟ هو صح مظبوط يا شيخ، بس انا مثلا انا مع يعني انا طور في الحته دي. طب انا يعني انا ساعات كده ليه يعني، حتى بصرف النظر عن صوت الوقت ميلاد لما واضح يا بلاقي إخوان. فيه حاجات. كمل كمل نعم يا الميلاد. فندم. لا كنت أكلم بس الإخوة، يعني انا كمل. بيصل لما بلاقي في صراعات كده على حاجات يعني. أنت كتبت ناس الآن، كتير رأيتك كتبت لماذا تقتلون بعضكم البعض، صح؟ ما انا ايوه، انتوا مسلمين، انا مش بخش دسيسه في الكلام، انا مش بعمل. مش غلط. أنت مش سألت، غلط. يعني أنت سؤالك لماذا يا مسلمين تقتلون بعضكم البعض؟ مع انكم يعني ما انا عارف، أنا اصحابي مسلمين جدا وحبايبي جدا ويعني اكتر قاعده معاهم هم ماشي. صحابي جدا يعني. تمام، أنت وبنتكلم يعني أنت سؤالك، حتى لو. طيب أصحابك ماشي، أنت يعني أنت سؤالك لماذا يا مسلمين تقتلون بعضكم البعض، صح؟ ايوه كده يعني. كبير يعني. انا قعدت على مناظرات وشفت ماشي. بيتكلموا موضوع يعني في اختلافات تسمع للإجابة؟ مش قويه جدا. تسمع الإجابة لماذا نقتل اتفضل بعضنا البعض كما تزعم طبعا؟ اتفضل. تمام. انا مش طيب اسمع، هو يعني انا فتحت بزعم الكاميرا. يعني انا أس... دماغي يعني. تمام، اسمع، اسمع للإجابة لو سمحت. بالنسبة لسؤالك لماذا يا اتفضل. مسلمين تقتلون بعضكم البعض، سأقسم الإجابة إلى 3 أقسام. أولا، منذ أن خلق الإنسان وهو يقتل. فأول من خلق من أبناء آدم قابيل وهابيل، قتل قابيل هابيل. هذا أمر موجود في الإنسان منذ أن خلق ووجد على وجه الأرض. تمام. من الخطأ أن يعني تحمل الإسلام مسؤولية أن في مسلم قتل مسلم. يعني الإسلام الذي جعل زوال الكعبة أهون عند الله من قتل امرئ مسلم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. والإسلام الذي كرر كم مرة في آيات قرآنية: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. تمام. فلا تحاسب الإسلام رغم أنه حرم ذلك. يعني مثلا الآن طبيب قام بعملية فأخطأ فمات الذي تحت العملية، هل نحاسب الطب أم نحاسب الطبيب؟
قطعا ولا شك نحاسب الطبيب لأنه ما أحسن تصرف أدوات الطب. الطب واضح وصريح، بين لك كذا وكذا، افعل كذا ولا تفعل كذا. أنت أخطأت في الطريقة، أدى ذلك إلى موت هذا الذي تحتك، الذي قمت بإجراء عملية له. فالإسلام بين وحرم قتل النفس بشكل عام سواء مسلمة أو غير مسلمة بغير حق، حرم ذلك. فإذا ارتكب البعض ذلك فهو يحاسب على هذا الخطأ. والعجب كل العجب يا ميلاد إنك تسأل هذا السؤال وأنت مسيحي، وأنت لم تسمع بآخر حادثة حدثت منذ عام، لم يمر عليها عام، حادثة قتل الراهب أشعية. الراهب أشعية، ايوه. لا ليس القاتل، ليس المقتول أشعياء، الراهب أشعياء هو الذي قتل كاهن راهب زميله. القاتل هو الراهب أشعياء، والمقتول من دير الأنبا بقار ولا نسيت اسمه، من دير اللي هو دير الأب متى المسكين، تلميذ الأب متى المسكين، راهب قتل راهب. هذا الملتزم بدينه يعني. تمام. طبعا لا أريد أن أذكر لك تاريخيا الكاثوليك كم قتلوا مليون من البروتستانت، طائفة مسيحية وطائفة مسيحية الاثنان. تمام. ففي حرب، أنا أسميك يعني، أنا أعطيك هذه المعلومة التاريخية، ابحث حتى عليها في النت، اكتب حرب 30 عام. حرب 30 عام هذه يا ميلاد حدثت بين البروتستانت مسيحيين والكاثوليك مسيحيين، مات فيها ملايين. هذه حرب واحدة بس، دعك من الحروب الأخرى التاريخية التي حدثت خاصة بين الكاثوليك والبروتستانت. ما زالوا إلى اليوم على فكرة، ما زالت الحروب قائمة. تمام. نعم. سك الغفران، اللي هي على سك الغفران. أيوة على سك، لا أدري، أسباب كثيرة، لكن قتلوا بعضهم، صح ولا لا يا ميلاد؟ قتلوا بعض فعلا كتير وكانت مجزرة يعني. تمام. انت عارف ان المسيحيين عملوا في بعضهم مجازر. طب انا عارف يا شيخ، انا بتكلم دلوقتي، انا بطلع نفسي من انا مسيحي دلوقتي، وحركت نفسي. يعني انت كفرت بالمسيحيه حاليا، انت مش مسيحي حاليا، شوف تبرأ من ديني، انت كفرت يعني مش مسيحي حاليا. يا شيخ انا بحترمك وبعزك وبحب اسمع كلامك. شكرا. لما تيجي تقول لي كلام ما قلتوش، لا يعني انا كده ازعل منك، لان انا لا الا زعلك يا ميلاد، اهم شيء الا زعلك. لا انا ما ارضاش ان شخص يعني محترم يزعل. لا الله يخليك، وانت احسن. انا مش بتبرى، انا عشان اخش معاك في موضوع لازم مش بتجرد منها، ده حوار لازم. انا لو حاولت ان انا هحاورك على ديني هبقى متعصب معاك. انا ببتدي اخرج نفسي، مش بخرج نفسي ان انا لغيت الدين اللي انا عليه، انا عشان اعرف اتحاول معاك ما امسكش واضح صوت في الحاجه اللي تحتي، لان انا لو مسكت فيها هنقعد. انا بقول لك على رايي، بطلع الكلام بره اللي هو العقيده بره دلوقتي، وبتكلم ان احنا ايه اللي بيحصل وده بيحصل ليه، وبنقدر نتواصل نفهم. محدش يتحزب للتاني، يعني انا اتحزب لديني وهغير على ديني وهرد عليه. ماشي. وحضرتك نفس الموضوع. طيب ممكن انا يعني حاليا دعك من موضوع ممكن دعك حاليا من يقتل بعضه وهكذا. انا اريد ان اسالك سؤال، انت طالب الحق ولا غير طالب للحق؟ انا جدا طالب الحق، صح؟ طالب الحق طبعا. تمام. انت الان مفيش حد ما بيحبش الحق. انت الان مثلا بعد ما بحثت في المسيحيه وشفت في الاسلام، اعطيني سبب منطقي واحد جعل المسيحيه افضل من الاسلام، او مثلا شيء واحد منعك من الدخول في الاسلام، شيء واحد، لا تكثر، شيء واحد بس. شيء واحد منعني دخولي في الاسلام؟ نعم، شيء واحد. عايزني اقول لك شيء واحد منعني من الاسلام؟ ايوه شيء واحد. نعم. انا الاسلام عندي، انا مش الاسلام عندي اغلب الناس اللي بقعد معاهم لا دعك من الناس، الاسلام نفسه القران والاحاديث الصحيحه. ما انا هعرفه منين القران والاحاديث الصحيحه غير لما بناقش واحد مسلم صاحبي؟ هعرفه ازاي الا لما بحاول ان انا مثلا اخش على اليوتيوب؟ لكن انا لما بقعد مع حد بيكون صديق ليا وبيقبل كلامي
وهو اكيد بياخد مني الكلام وانا باخد منه الكلام، وبعد ما نخلص ما فيش حاجه، اصحاب عادي وبنشرب شاي وبنهزر والموضوع اتقفل. وقت ما بنحب نتكلم بنتكلم عادي، يعني ما فيش بينا نعم. حاجه يعني. انا هو يقول لي انا صح، انتوا اللي ماشيين غلط، وانا بقول له مثلا طب احنا بنقعد الكلام الموضوع ده بيحتاج جلسات ماشي يا كثيره ميلاد، هو جدا. الوقت البث متأخر حاليا، فاختصر لي لو سمحت، قل لي ما هو الشيء الذي منعك. اللي منعني، امم ما هو اللي اكتر حاجه منعتني يا شيخ بصراحه، لما انا بلاقي المجازر اللي بتحصل في البلاد اللي حوالينا في العرب. اشمعنى العرب هي اللي بيحصل فيها كده؟ انا صعب يعني. انا الغرب كلهم، الناس الغرب كلهم يعني هم مبسوطين قوي باللي بيحصل، وانا فاكر عربي يعتبر. انا مصري، انا لو حصلت حرب بروح احارب مع، هضرب انجليزي، هضرب فرنساوي، مش هستنى على حد ما علاقة يتكلم. ما يحدث الآن في البلاد العربية بالإسلام؟ أنا أسألك عن الإسلام ولا أسألك عن البلاد العربية. أسألك عن الإسلام. عرف ما معنى الإسلام؟ الإسلام هو القرآن والسنة. أنت رأيت شيء في القرآن والسنة منعك من الدخول في الإسلام، أو وجدت مثلا في الكتاب المقدس شيء أفضل من الإسلام جعلك لا تدخل في الإسلام؟ دعك من الأحداث التي تحدث في البلاد العربية، هذه حدثت قبل منها وأسوأ في أوروبا، بعدين تعدلت الأمور وإن شاء الله ستتعدل الأمور. هذه يعني الحياة هكذا، ليس دائما في راحة. مرة بلاد تدمر بعدين ثم تبنى ثم تدمر ثم هكذا الحياة حدثت في كل بلدان العالم هذا. أنا أسألك عن الإسلام، دعك مما يحدث اليوم. الاسلام في حاجات كتير انا مبسوط منها، يعني لما بسمعها في آيات معينه كويسه يعني. ما اقدرش اقول لك ان هي، اقول لك ما فيهاش اعتراض يعني. هي ايات، زي ايات مثلا يعني في حاجات كتير، بس انا مش هفتكر لك حاجه منهم يعني. عملوهم بالتي هي احسن مثلا. أنا في ايات وجادلهم بالتي هي أحسن. مثلا، اه بالتي هي احسن، هذه ولا أشياء تحزن يعني طبعا هذه أشياء جميلة، لكن يعني أقصد. الاشياء دي طيب، مشكور على حوارك يا أستاذ ميلاد. أنت يبدو ما زلت ما عرفت يعني القرآن أو السنة كويس، ده ما عندك اعتراض إلى الآن، يعني أنت ما عندك شيء معترض عليه في الإسلام. ما هو انا الحاجه اللي واقفه قدامي اللي هو انا ما بحبش يعني لما يكونوا اتنين اخوات يعني يهاجموا بعض كده بيفرق بينهم، وهو بيصطاد الاثنين. يعني انا انتوا احنا يعني مثلا يعني انتوا امه واحده، مع كلكم امه واحده. لو حطيتوا ايديكم بين بعض ليه ده؟ الاقي فيه ببص انا بتابع النشرات والحاجات دي، يبقى انا نفسيتي بتتعب لما بلاقي الحاجات دي. ماشي. انا طيب، بيبقى أغير لك هو الكلام السؤال ده مثلا، أغير لك السؤال. أنت في شيء في المسيحية حاليا شايفه أنه أقنعك بالمسيحية؟ أنت شايف المسيحية صحيحة، صح؟ ما هو الذي جعلك شيء أنك. المسيحيه ماله. نعم. ايه اللي جعلني؟ ايه هو اللي جعلني؟ أنت هل رأيت شيء في المسيحية يبين أن هي على أنها صحيحة؟ المسيحيه عندنا طبعا في طبعا في حاجات ما انا متربى عليها، التسامح، وانك مالكش دعوه بحد. يعني الحاجات الدينيه كلها، الحاجات اللي بتكون عندي بتقول لي كده. يعني انا شايف ان هي ما تعمليش مشكله، تخليني اعيش في وسط الناس عادي جدا يعني. احب طيب، عدوك وين مالكش دعوة او بحد؟ هذه أنا مش شايفة هذه في الكتاب المقدس، مالكش دعوة بحد. انا بصرك باللغه يعني بلغه شعبيه يعني، مش أيوة، تمام. قصدي خلي بالك. لا، طيب أنت، يعني هو ده. أنا أسألك مثلا سؤال واحد. أسألك اتفضل. سؤال واحد. أنت عندك معرفة باللغة العربية؟ يعني مثلا كلمة لما أقول لك أنا أبغضك يا ميلاد، أنا أبغضك يا ميلاد، أنت ماذا فهمت من كلامي؟ أبغضك يعني إيه؟ وبغضني يعني ما بتحبنيش مثلا، او أيوة، صح، أحسن، حاجه زي طلعت شاطر ما شاء الله عليك. أنا أنت ما تعرفش في اللغة العربية كويس يعني. يعني. اعرف بتوع اللغه العربيه دي ده اصعب لغه اصلا في الدنيا. نعم. إذا معنى تبغضني يعني ما ايوه تحبنيش، صح؟
طبعا تمام. يعني أنت تبغض أمك وأبوك ولا لا؟ لا طبعا. طيب، جنبك الكتاب المقدس؟ لا الكتاب المقدس مش جنبي دلوقتي. طيب تقدر تستطيع أن تبحث من النت؟ اسألني وأنا ممكن أجاوبك. ماشي. سأقول لك افتح معي إنجيل، لحظة بس نبحث نكتب النص. في إنجيل لوقا الإصحاح 14 والعدد 26. تمام. يقول المسيح هنا، منسوب للنص للمسيح، طبعا المسيح لا نعتقد أنه قال ذلك، لكن عندكم قال ذلك. يقول: إن كان أحد يأتي إلي ولا يبغض بالضاء، ولا يبغض أباه وأمه وامرأته وأولاده وإخوته وأخواته حتى نفسه أيضا، فلا يقدر أن يكون لي تلميذا. يعني يسوع هنا يقول: من لا يبغض الأب والأم والإخوة والأخوات والزوجة والأولاد، فهنا لا يستطيع أن يكون لي تلميذا. ماشي، هو قال أبغض ولا قال من يحب أهله أكتر مني؟ لا، هو قال النص يقول، لا، النص يقول من يأتي إلي ولا يبغض. هبعث لك النص على الخاص حاليا عشان تقرأه. أي خدمة يا أستاذ ميلاد، نحن في الخدمة، نحن المسلمين طيبين ونحب الخير للناس ونحب الهداية لكل الناس، بس من يعادينا ويهاجم ديننا سنريه نجوم الظهر بالدليل والبرهان. هكذا نحن المسلمون. ومن يعاملنا بالحسنى نقوده إلى الطريق الحق بإذن الله. رأيت النص في إنجيل لوقا؟ قرأته؟ أبعثت لك على الخاص حاليا، أرسلته لك على الخاص. النص هكذا يقول: من يأتي، إن كان أحد يأتي إلي ولا يبغض، بغض صرح بها، وليس يحب أكثر ولا شيء، لا أنا لا أتكلم عن هذا. النص صرح بكلمة بغض. فأنا إذا أنت ما عرفت الإجابة الآن يا ميلاد، خذ هذا النص، وأنت اتفقت معي أن البغض هو الكره، وقلت لك تبغض أباك وأمك، قلت لي لا. طيب النص هنا يسوع يشجعك على ذلك. هل يمكن هذا النص يقوله المسيح؟ هل هذا النص يكون من عند الله؟ لا يمكن، لأن الله لا يشجع على كره الآباء والأمهات. إذا هذا النص ليس من عند الله، فبالتالي الكتاب غير صحيح الذي تؤمن به.